نيالك والله. انت من الحاج. صورها. إيه؟ ما حدا ما حدا، انا صوتي انا 20 رجال وهول اخوتي كلهم. ما بدي افوت، انا ما جاي لوحدي، انا ما معي سلاح، سلاحي هو لساني. ما معنا سلاح. سلاحي هو لساني. وينك يا مشنوق؟ كأنك رجال تعال واجهني. حمار. وها رجال فيكم ينزل، ما نكون vacances وين؟ حمار. شو عم تصوروني؟ بدنا ننشرها، شو هيك؟ حتى يشوفوا انه نسواننا رجال. بس هول اخوتنا. من هن؟ ولا ما اختلفنا. اخوتنا هول من لبنان، هول الوطن. والله بطل مركز معنا، صار مركز معك. غير الشيش وغير الدرك، مش هالبهايم الموجودين بالدولة. هلا بيزعل البهايم يا عم، روق شوي. هول شعبنا. العالم بدهم يفهموا هالشي. صح. خلصنا بقى لهون وبس، ما تنشروا الشي، ما بقى تصوروا. خلاص. لك لك علي شو خاف منه. انا قاعدة بينهم بيناتهم لاخوتي، حدا منهم اجى دق فيها، حدا منهم عمل لي شيء. بده يدق فيكي. حدا منهم منعني احكي، منعني اعبر عن حالي. انا واقفة هون، ما معه حق المشروع يجي يقول هي وزارتي. قديش ليها وزارتك؟ مظبوط، زقفي زقفي. اذا شيل وزارتك، لانه انا ساعتها بشتري وزارة وبتربع على العرش. بس الاشياء اللي بتجمعني بيني وبينك انه اثنيناتنا حمير بالبيئة. وانت المسؤول. اذا هول الشباب صار لهم شيء اللي معتصمين عن الاكل، انت المسؤول. وان شاء الله اولادك بصير لهم شيء. لا لا خلص فشيت خلقي. خلص. ما بدي افهم، مبسوطة من اخواتي. ليه مش مبسوطين؟ ما انا قاعدين من ابوك انا عايشين عم نحسوا من واحد جبان ما قدر يواجه شعب. خلصنا بقى منه يروح ينضب. طيب وين بدك توصلي هلا؟ لوين بدك توصلي كلمتك؟ لإله شخصيا؟ ايه لإله شخصيا. لا وصل، ما وصل لي. شو بتقولي له؟ شو بنقول له؟ وصل له، كلنا. لهم ابر فل اذا عندك كلمة ولعت ولعت ولعت. لحظة، إذا عندك ذرة كرامة اتضح ما عندك كرامة، اتضح إنه أنت أكثر من وحش. اتضح إنه أنت حيط. انت قلبك قاسي. قوي قوي. انت مش بتحس كده كده. هي انك إذا خصوصي بتعاطي. رجال، وإذا حضرتك رجال ما أنا بشك برجوليتك. يجب يواجهني، أنا لوحدي بنت، يجب يواجهني. خلص. تحية للدرك اللي هن وطننا. الله يقويك يا رب.